لان في ناس كتير جدا بتبقى عايزه تنقل او تحول الداتا بتاعتها اللي موجوده في ويب بيج للاكسل، سواء كانت بتعمل تقرير مثلا عن الشركه فبتروح للصفحه بتاعت الشركه عشان تجيب منها شويه معلومات، تعمل لها امبورت داخل او استيراد داخل الاكسل شيت بتاعها، او حتى بتعمل بحث بشكل او باخر وحابه انها تضيف شويه معلومات شويه تيبلز داخل الاكسل شيت. ده تفتح الاكسل ابلكيشن بتاعك وبتفتح الاكسل ورك بوك اللي انت هتشتغل عليه، وبتقف عند شيت 1 على سبيل المثال، وتبتدي تروح للداتا تاب، ومن الداتا تاب بتبتدي تروح للجزء المتعلق بجيت اند ترانسفورم داتا وتختار فروم ويب، طالما انت هتجيب الداتا بتاعتك او تعمل امبورت للداتا بتاعتك فروم ا ويب بيج. نفترض ان انا بعمل تقرير مثلا على التوب كومبانيز في عمليه الريفينيوز او في عمليه الارباح، فهديكوا طبعا هو مثال عشوائي. هبتدي اروح للويب بيج بتاعتي اللي انا عايزه اجيب منها الداتا بتاعتي، وليكن الويب بيج دي كومبانيز ماركت كاب. عايزه احط مثلا الرانكينج باي كونتريز الخاص بهذه الشركات جوه الاكسل. نفترض ان انا بعمل بحث عن الجزئيه دي او ماركت ريسيرش او اي حاجه من هذه الاشياء. اعملها ازاي؟ ابتدي اروح للاكسل وابتدي زي ما قلت لكم اروح فروم ويب، هيبان عندي هنا اليو ار ال. مالكش دعوه بالادفانسد، خليك في البيزك. اليو ار ال ابتدي حط اليو ار ال الخاص بالموقع اللي انت فاتحه. هنفترض مثلا ان ده اليو ار ال، هاخده كوبي كده وابتدي اروح للاكسل بالمنظر ده وابتدي احطه هنا لصق زي ما احنا شايفين، وابتدي اقول اوكي. لما هدوس على اوكي هيحصل كونكشن ما بين الاكسل وما بين الويب بيج اللي انا حطيت اليو ار ال الخاص بيها. بيحولني على حاجه اسمها النافيجيتور، والنافيجيتور هنا بيوريني كل المالتيبل ايتمز او كل الحاجات الموجوده في الويب بيج، بيقول لي حابه تضيفي ايه منها داخل شيت الاكسل. ده اللي هنشوفه دلوقتي، هو بياخد وقته في عمليه الكونكشن وعمليه الديسبلاي داتا. ده اللي هنشوفه مع بعض. زي ما احنا شايفين هنا في الديسبلاي اوبشنز هنلاقي الدوكيمنت والتيبل، يعني بيقول لي ان الويب بيج دي فيها دوكيمنت وفيها تيبل. انا عايزه التيبل مثلا، هعمل سيلكت عليه بالمنظر ده، هيبتدي هنا يديني التيبل فيو، وده الويب فيو. الويب فيو اللي هو شكله الاصلي اللي موجود على صفحه الويب، وده التيبل فيو. انا عشان هعمل امبورت للداتا او هعمل استيراد للداتا جوه الاكسل، فبالتاكيد هختار التيبل فيو. ومن التيبل فيو هيبتدي يظهر عندي هنا لود وترانسفورم داتا. يا ترى ايه الفرق ما بين الاثنين دول؟ لود هنا هيكون لود ولود 2، انا هنا هخليه لود عادي جدا للاكسل. وترانسفورم داتا لو انت عايز تعمل اديت على الداتا قبل ما تعمل لها امبورت جوه الاكسل. فلو انت عايز تعدل بتروح للترانسفورم داتا، وعمليه التعديل متاحه ايضا جوه الاكسل. يعني ممكن اعمل هنا ترانسفورم داتا بالمنظر ده، هينقلني لحاجه اسمها باور كويري اديتور موجوده جوه الاكسل، تقدر تعدل على الداتا اللي انت عايزها. وبعد التعديل ما تخلص التعديل بتبتدي ان انت تروح للفايل، ومن الفايل بتقول له كلوز اند لود، بيبتدي ان هو يعمل له لود داخل الاكسل. لو انت اخترت اللود بس هيبتدي ان هو ايضا يحطه بقى من غير ما يوديك للكويري باور اديتور تعمل عليه اي تعديل. زي ما احنا شايفين الداتا اللي موجوده عندي كلها اتحولت على شكل تيبل داخل الاكسل، وكمان تقدر تعمل فلتر من ناحيه الريفينيو، من ناحيه البرايس، من ناحيه الكونتري. كل ده تقدر انك انت تعمله كمان، يعني تقدر انك انت كمان تعمل فلتر وتدور على الحاجه اللي انت عايزها من خلال هذا التيبل. حاجه بقى مهمه جدا، نفترض ان انا عندي صفحه الشركه او الصفحه اللي انا بجيب منها الستاتستكس بتاعتي او الاحصائيات بتاعتي، بيحصل عليها عمليه تعديل كل فتره، بيضاف عليها حاجات جديده. طب ايه الحل بقى في هذه الحاله؟ في الحاله دي انت بتروح لحاجه اسمها ريفرش. الريفرش دي موجوده فين؟ تاكد ان انت واقف على تيبل ديزاين اهم حاجه، وهتروح للجروب الخاص باكسترنال تيبل داتا، وبتروح هنا للريفرش،
والريفرش لو انا دوست عليها هيكون عندي قائمه منسدله او دروب داون ليست فيها ريفرش وريفرش اول وفي كونكشن بروبرتيز. هنا انت بتعمل حاجه اسمها enable background refresh، ان دايما يكون في ريفرشمنت او باك جراوند ريفرش، او ان انت تختار ريفرش افري قد ايه، او ريفرش داتا when opening the file، وبتختار السلكشن اللي انت عايزه. بعد كده بتعمل اوكي. لو انا هنا رحت عملت ريفرش اول مثلا اهو، هنا هيبتدي يعمل بقى ريفرش، فبيقول لي في 100 روز لودد، يعني في حصل نوع من انواع التحديث على الموقع، ففي 100 روز تم اضافتها. ليه؟ لان في كونكشن ما بين الويب بيج دي وما بين الاكسل زي ما احنا شايفين. بعد كده بتبتدي تعمل فايل وسيف از للديتا بتاعتك او للاكسل شيت بتاعتك بالمعلومات الجديده اللي انت حاططها جواه. لو حبيت ان انا اعمل اي تعديل، على سبيل المثال انا عايزه البرايس في 30 دايز، اعمل ديليت للكولوم ده او للعمود ده، بقف عليه واعمل رايت كليك واعمل ديليت بالمنظر ده. لو وقفت تاني على التيبل بتاعي ورحت للتيبل ديزاين ورحت عملت ريفرش مره تانية او ريفرش اول، هيرجع لي تاني الكولوم مره تانية. طب لو انا مش عايز ارجع الكولوم اعمل ايه؟ في الحاله دي حضرتك بتروح للكويري، ومن الكويري هتبتدي تقف على العمود وتبتدي تعمل ديليت للكولوم، انت مش عايزه يظهر معاك بعد كده، فتقدر ان انت تروح للكويري علشان تعمل ديليت او تعمل اديت او تعدل على التيبل اللي قدامك ده اللي انت ضفته او عملت له امبورت داخل الاكسل. يعني وزي ما بقول لك في نهايه كل فيديو، ما تنسوش تعملوا سبسكرايب للقناه وتفعلوا الجرس لو بتستفيدوا باللي بنقدمه، او لو من متابعينا الاعزاء ما تنساش اللايك والشير والكومنت. دمتم في رعايه الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.